كنا في مجلس وقال أبوه ولده يا ولدي خلك من الرجال اللي ونعم وفكك من الأمور اللي فيها عيب. كان الولد الله يهديه جره وقال يا رجال هنا في ذا الوقت ما عاد يفرق العيب من النعم. أفا كانها أثرت فيني فكتبت فيها أبيات صلوا على رسول الله اللهم صل وسلم. قلت النعم للرجال تاج وعمامة مامة. والعيب للرجال ملبس مهونة والنعم صعب عالي في مقامه والعيب واضح في سواده ولونه. والنعم نعم ما يدان الرخامة والعيب خامة للرخامة همونة. والنعم ما تطلق على كل قامة والعيب للرديان يعرف زبونه. والنعم للي ما يجيها الملامة والعيب لأهل اللوم ما يجهلونه. والنعم للي على هدى واستقامة والعيب للي على المعاصي عيونه. والنعم للي بالمراجل حزامة والعيب للي ما تركز ركونه. والنعم للي صادقا في كلامه والعيب في الكذاب لا تسمعونه. والنعم للوافي دليل وعلامه والعيب للي بالعهد ما يصونه. والنعم يعطى للكريم احترامه والعيب لأهل البخل هم يطلبونه. والنعم لأهل الطيب وأهل الشهامة والعيب لأهل الخبث منه ودونه. والنعم للي وقفته بالتزامه والعيب للنصاب خابت أظنونه. والنعم للي داعي له إمامه والعيب للي فالملا يلعنونه. والنعم للي للقريب اهتمامه والعيب للي عند الأقراب غونه. والنعم للي دون عرضه عصامه والعيب للي ما يثبت حصونه. والنعم غيره واجتهاد وقوامه والعيب للي كلهم يدعسونه. والنعم في الحشبة في الحشمة ولبس الكرامة والعيب للي عاريات نمتونه. والفرق واضح يا مريد الزعامة. والنعم ما كل البشر يقدرونه فإن كان تبغى العز وتبغى سنامة الدين وعلوم المراجل ركونه وسلامتك. عشت هذه واحدة في الهاشتاج.